يعني لو أنا مثلا آخر، خلينا نقول فترة في السوق السعودي، عشان بس الواحد يقيس وش متوسط أداء تاسي أو المؤشر السعودي. تقريبا 10.5% مع عادة توزيعات نقدية طبعا. 10. 10.5% هذا خلال فترة كم؟ خلال تقريبا آخر 10 سنوات. آخر 10 سنوات. أي نعم. يعني آخر 10 سنوات لو أنا ما سويت ولا شيء في الحياة إلا أني أخذ فلوس وارميها في هذا المؤشر وروح استانس، بالضبط. حيعطيني 10% سنويا. 10.5% سنويا. 10.5% سنويا. بالضبط، بدون أي جهد. واو. هي ثورة في فأي القطاع أحد المالي. يحقق أقل من هذا العائد هو قاعد يضيع وقته. قاعد يضيع وقته. بالضبط بالضبط. هذا سقراط من إذاعة 8، وأنا عمر الجريسي أستضيف قادة التحول وقادة الأعمال وقادة الرأي، وسولف معهم عن مستجدات ومستهدفات رؤية السعودية 2030. ضيف حلقة اليوم هو الأستاذ عبد الله الجريوي، الشريك المؤسس والرئيس التنفيذي لشركة أبيان المالية. يمكن اللي لفت نظري في عبد الله هو اهتمامه المبكر بعالم الاستثمار، وتحويل هذا الاهتمام إلى شركة قاعدة تقدم حل رهيب لشريحة ما كانت مخدومة. ما ركزنا على الشركة كثير، كان تركيز على مفاهيم الاستثمار والادخار للأفراد. فبدينا بأننا عرفنا بالمشهد العام بشكل عام اللي قاعد يسوي ضغط على شريحة واسعة من المجتمع. فالناس صارت تقدم نصائح: ادخر، ارفع إيراداتك، ونزل مصروفاتك، وهذا الكلام هل ينطبق على الجميع؟ هل الجميع قادر على الادخار ولا لا؟ طيب اللي ما يقدر إيش ممكن يسوي؟ إيش المفاهيم المالية اللي تفرق في حياتك لو تعلمتها بدري؟ إيش أنواع الأصول المتاحة الاستثمارية؟ أي خيار استثماري مفترض أني أختاره؟ هل البيت والسيارة استثمار أو مصروف؟ أشتري بيت ولا أستأجر بيت؟ وبعد ذلك تكلمنا على أهم أصل استثماري أو يمكن أكثر الأصول الاستثمارية شيوعا، اللي هو الاستثمار في الأسهم. إيش أفضل منهجية للاستثمار في الأسهم؟ ليش الأغلب أو كثير مو قاعدين يربحون ويبذلون مجهود ويخسرون، مع أنه في خيار آخر سهل شبه مضمون الربح فيه؟ فهذه أيضا تحدث فيها ضيفنا. وبعد ذلك تكلمنا على أهم المبادئ الاستثمارية للمستثمر الشهير وارن بوفيت وبعض الأمثلة والتطبيقات الخاصة فيها. وناقشنا بشكل مقتضب في نهاية الحلقة تجربتهم هم شركة أبيان المالية، إيش الخدمة اللي يقدمونها، كيف بإمكانك أنت وأنتي وأي أحد بحد أدنى 1000 ريال لمرة أولى وبعد ذلك 50 ريال شهريا تحصل على فرصة الاستثمار في محفظة متنوعة تحقق عوائد من 4% إلى 12% على حسب مستوى المخاطر اللي أنت أو أنتي مستعدين تأخذونها. فالحلقة بشكل عام تركز على رفع الوعي المالي والاستثماري، وتقدم وصفة عملية إلى حد ما للأشخاص المهتمين بهذا الموضوع. فأترككم مع الحوار. حياك رب عبد المجيد، شرفتنا ونورتنا. الله يحييك ويسلمك. شكرا أبو عبد الرحمن. أبو عبد المجيد، وش الواسطة القوية اللي تخليك عضو مجلس إدارة أو من أصغر، إذا ما كان أصغر عضو مجلس إدارة في الشركات المدرجة في السوق؟ جميل. قصتها طبعا لطيفة. هي طبعا شركة اسمنت حايل، أنا عضو مجلس إدارة في شركة اسمنت حايل المدرجة في سوق السعودي تداول. أنا عادة في كل ويكند أحب أقرأ قوائم مالية أي شركة، وأحب أسولف مع الأصحاب والزملاء عن الشركة أو الشيء اللي أشوفه. في أحد الويكندات كنت أقرأ شركة اسمنت حايل القوائم المالية طبعا، وكنت أشوف عدة ملاحظات في القوائم المالية. ملاحظات مي بجوهرية أو أخطاء، ولكن إنه كان المفروض يسوون كذا أفضل. مثلا والله المخزون المفروض إنه في مخزون حق 3 سنوات، موضوع مثلا الكاش والنفائض وهكذا. فكنت في أحد المجالس مع الزملاء، فكنت أسولف إني قرأت قوائم اسمنت حايل ووجدت 1 و2 و3 و4، وش رأيكم؟ مدري أنا يعني هل أنا صح هل أنا خطأ إلى آخره. وكان دار النقاش وانتهت الجلسة بسلام. جاني اتصال بعد ما طلعت، فقال لي: هلا عبد الله، كيف حالك؟ إن شاء الله بخير، كيف أمورك؟ هل أنت مستعد تكون عضو مجلس إدارة؟ الشخص هذا طبعا هو شخص يملكون تقريبا 9% من الشركة، ولكن ما يبون هم يدخلون عضو مجلس إدارة أو ما يبغون يدخلون مجلس إدارة. فقال لي: هل أنت مستعد عبد الله تكون وتغير من الملاحظات اللي ذكرتها تغيرها وكذا؟ قلت بالعكس ممكن.
يعني فما بواسطه، يعني مو لانه في لا ملكيه أبداً. معينه في الشركه من اسره او شيء زي كذا. لا ابدا، حتى هذا الاشخاص هذول ليسوا مو اقارب بأقارب. يعني. لا مو اقارب. فهذه القصه لطيفه وما ودخلنا شاء الله انت الاستداره. يعني موضوع هوسك بالارقام واهتمامك فيها من بدري، يعني وتاثير الوالده يعني مهم هنا. وش السبب؟ صحيح، طبعا الوالده معلمه رياضيات، ومن الثانوي وانا مهتم في عالم الارقام او الماليه، القوائم الماليه وسوق الاسهم. وهذا الشيء اللي خلاني ادخل حتى تخصص الماليه، انه من الثانوي كنت احب سوق الاسهم، احاول افهم القوائم الماليه. فهذا الشيء اللي خلاني ادخل تخصص الماليه واشوف الارقام واحبها طبعا. وما شاء الله تبارك الله، موضوع يعني نسبه الثانويه العامه، نسبه او المعدل اللي تخرج فيه من الجامعه كلها تعكس اهتمام بالارقام. وترجمتها انت بعدين مؤخرا بانك اسست شركه ابيان الماليه او احد المؤسسين لشركه ابيان. وهذه بنسولف فيها في نهايه الحلقه لانها هي محورنا الاساسي. احنا سعداء نستضيفك عشان نسولف اكثر مع بعض على موضوع الادخار والاستثمار. هذا جميل. موضوع مره مهم وحاضر في مجالس الناس وحياتهم اليوميه، ويلامس يعني اهتمام كبير منهم. فخلنا نبدا بس باننا يعني نذكر بانه المرحله الماضيه ما كانت سهله، كان فيها كثير من القرارات الصعبه. مستويات المعيشه تاثرت بالاصلاحات الاقتصاديه، ومو بالهدف نناقش هالاصلاحات لانه سبق ناقشناها مع ضيوف سقراط المختصين مثل معالي رئيس اللجنه التوجيهيه في وزاره الماليه اللي شرح ليش هالاصلاحات، ليش الضريبه، ليش مدري ايش. فمو بموضوع اليوم هنا. انا ابغى اليوم الفرد اللي قاعد يعيش هالاجواء ويشوف بانه تكلفه المعيشه ترتفع واحيانا الدخل ينخفض، كيف الواحد ابتداء يتعامل مع ظروف زي هذه. جميل. مثل ما ذكرت ابو عبد الرحمن، الفتره الماضيه مرينا بتغيرات اقتصاديه كبيره، وكل تغير له ثمن. وذكرت انت نقطه مهمه، موضوع التحدي مع ارتفاع تكلفه المعيشه والاشياء هذه. في تحدي واجه اليوم الافراد. طبعا في اكثر من خطوه كيف نواجه هذا التحدي. اول خطوه انت لازم تعرف مصروفاتك وين جالسه تروح، فعشان تحدد هل والله اقلل مصروفاتي ولا ازيد دخلي. اليوم الشيء اللي يستفز كثير من الناس انه لما تجي تقول والله ادخر 20% من راتبك، ما في ثوب يلبس الجميع. في واحد ممكن يقدر يقلل مصروفاته، في واحد مصروفاته يلا تكفيه للعيش، ولكن يحاول المفروض يزيد دخله. فإذا عرفنا أول شيء نحلل المصروفات، نشوف وين المصروفات تروح ونحللها. بعدها نشوف إنه طيب تمام، هذه مصروفاتي أنا والله لازم أزيد دخلي أو أقلل مصروفاتي. إذا زدت دخلي أو قلت مصروفاتي بيكون عندي فائض. السؤال هذا الفائض وين استثمره؟ وهنا في تغير جوهري كبير الفترة الماضية في المملكة في موضوع المشهد الاستثماري. سهولة الاستثمار في أشياء كثيرة. مثلا اليوم لما تبغى تستثمر في مثلا قطاع عقاري، مثلا مدير للدخل، البوليفارد على سبيل المثال، اليوم في احد الريتات يشتري في البوليفارد وجالس يجيب له عائد 7 إلى 8%. فانت اليوم بمبلغ بسيط وبشكل سهل، وهذا اهم نقطتين ابو عبد الرحمن، اللي هي السهوله والتيكت سايز او المبلغ الاستثمار انه يكون بسيط، تقدر تستثمر في احد الريتات فيعطيك 7 8%. هذا على صعيد سوق الاسهم. ايضا اليوم تقدر تشتري سندات الحكومه او الصكوك الحكوميه. طبعا الصكوك والسندات، الصكوك هي الجانب الشرعي من السندات، فانت تقدر تشتري صكوك الحكومه. ايضا في جانب وش الصكوك؟ الصكوك انك تعطي قرض الحكومه تبي قرض وهو يعتبر عائد خالي من المخاطر، فتقترض بنسبه مرابحه او فائده. تقرض الحكومة. والحكومة يعني قدرتها على السداد عالية جدا، فهي جداً. يعتبر استثمار متدني المخاطر أو آمن. بالضبط. فاليوم تقدر تستثمر ب1000 ريال ترى في السوق هذه كل الخيارات ما كانت موجودة في مرحلة سابقة. بالضبط. أيضا حتى لو شفنا على الخيارات الشركات الفنتك، اليوم لما تبغى تستثمر في التطوير العقاري سابقا ما كان بطريقة نظامية أو طريقة منظمة. اليوم شركات الفنتك في التطوير العقاري تقدر تستثمر منها أصيل عوائد، تقدر تستثمر ب1000 ريال وفي تطوير عقاري. أيضا إذا تبي تقرض الشركات الصغيرة المتوسطة تقدر تقرضهم ب1000 ريال وتاخذ عائد من بين 9 إلى 11%. تبغى محفظة متنوعة فيها كل هالأشياء، عندك والله أبيان وهكذا. فاليوم السهولة ومبلغ الاستثمار قليل يفتح لك خيارات كثيرة جدا للاستثمار. أتكلم حتى إذا كان شخص مختص ويبغى تعرض لمخاطر معينة. قبل 2018 أبو عبد الرحمن، أنت اليوم مؤمن في قطاع الرياضة وودك تستثمر في قطاع الرياضة، ما كان في أي شركة في المدرجة. خير الوحيد إني أروح أحاول أسس نادي. بالضبط. اليوم تقدر تستثمر في أكبر شركة كحصة سوقية اللي هي وقت اللياقة. أيضا قبل سنة بالضبط ما تقدر تستثمر في أي شركة تقنية. تبغى تستثمر شركة تقنية بس ما عندك التعرض هذا والإكسبوجر. اليوم تقدر تستثمر في علم، في جاهز، وكلها مدرجة في السوق.
ويمكن شفناها تقريبا اخر 3 سنوات، معدل السنه الواحده تدرج 20 شركه جديده، قطاع المياه اكثر من قطاع، اذا تبغى قطاع معين موجود. فالمشهد الاستثماري تطور بشكل كبير، السهوله، القدره على الاستثمار كلها تطورت. والتعاون يعني عشان نتعامل مع مثل ما التحدي نشوف والله هل نقدر نقلل المصروفات، نزيد الدخل الفائض نستثمر فيه. وهذه بنسولف فيها بتفصيل اكثر في المحاور الجايه، بس بشكل عام المبادئ هي انه ما في ثوب واحد يناسب الجميع، هذا المبدا بالضبط. الاساسي. بالضبط. فلما يجي واحد ويعمم نصيحه ادخر، قلل مصروفاتك، زيد دخلك، هذا ما بالضروره كلامه يعني دقيق، لانه صحيح. مو بالجميع عنده قدره انه يقلل صرفه، ومو بالجميع عنده قدره يزيد دخله. هذه متفاوته وحنسولف فيها في الحلقه. بس انا قلت بشكل اساسي احنا نتكلم على انه المشهد في الفتره الماضيه يبدا بانك تعرف صرفك، زيد دخلك، والفرص زياده الدخل زادت بالإصلاحات اللي صارت في بيئة الاستثمار الفترة الماضية. خلينا بعدها ندخل على موضوع واحدة من المكاسب اللي صارت في الفترة الماضية، أنه هذا الضغط أدى إلى زيادة الوعي. صار الواحد يقرأ أكثر، يسمع أكثر، يزيد وعيه بالمجمل، يعني الوعي المالي عند أغلب الناس. فبدينا ما شاء الله نشوف ناس كثيرة تتصدر في رفع الوعي وتنشر محتوى، ولقينا ناس كثير يستهلكون ويتابعون هذا المحتوى نتيجة الحاجة اللي نشأت الفترة الماضية. فلو بنلخص وش أهم المبادئ والمفاهيم المالية اللي لو الواحد تعرف عليها من بدري ممكن تفرق معه في حياته؟ جميل. طبعا المفاهيم المالية، المال على قولتهم عصب الحياة، وإذا فهمت هالمفاهيم المالية حتى ممكن تأثر على قدرتك على اتخاذ القرار في أي شيء آخر. يمكن واحد من أهم المفاهيم أبو عبد الرحمن موضوع القيمة الزمنية للنقود، إنه ريال اليوم مو مثل ريال بكرة، ريال اليوم يسوى أكثر من ريال بكرة. وهذا بسبب إيش؟ بسبب التضخم. اليوم يعني التضخم يأكل القيمة الحقيقية للنقود. لو عندك اليوم مليون ريال، بعد 20 سنة أنت حاطها مليون ريال في البنك وتضخم 3% ونسبة معقولة، بتصير 500,000 فقط. فموضوع القيمة الزمنية للنقود لازم دائما تكون مستحضرة، وأنه هذه الفلوس ما لازم تكون كاش دائما موجودة في البنك. هذا المفهوم الأول المهم. المفهوم الثاني وهو موضوع يأثر حتى بالقرارات المالية وأيضا القرارات الحياتية، تكلفة الفرصة البديلة. هذا مفهوم مرة مهم جدا. وش فكرة تكلفة الفرصة البديلة؟ أنه اليوم لما عندك أي خيارين، أي خيار، فأنت لما تأخذ هذا القرار، لما تأخذ هذا الخيار، المزايا اللي كانت هنا ترى تعتبر تكاليف هنا لأنك ما أخذت هذا القرار. نفترض عندك منزل ألف ومنزل باء، هذا كان في مزايا منزل باء، بس أنت لما تقرر تأخذ منزل ألف، فأنت منزل باء المزايا اللي كانت فيه ترى تعتبر تكلفة لازم تحسبها. خلينا نأخذها في مثال مالي. مثلا قبل سنة تقريبا الودائع المرابحة تعطي 1% لأنها مسترشدة بالسايبر. فلما تيجي تفتح أي تجارة أو تستثمر في أي مكان يعطيك 6%، مقارنة ب1%. والله تسوى الجهد، الأموال، الفكر، المخاطرة إلى آخره، لأن الفرق هنا 6%، وخليتها ودائع بدون أي جهد تعطيني 1%. اليوم مع وصول السايبر 4%، الودائع المرابحة تعطي تقريبا بهذا الرقم 3.5 إلى 4%. نفس المشروع التجاري اللي كان يعطيني 6% اليوم ما صار يسوى المخاطرة، ما صار يسوى المال، الجهد إلى آخره. أنا أقدر وأنا اليوم جالس في البيت بدون أي جهد أخذ 3.5%. هذه تكلفة الفرصة البديلة. تكلفة الفرصة البديلة بالضبط. النقطة الثالثة أو المفهوم الثالث اللي هو العائد التراكمي، وهذا مهم جدا، وهذا اللي أغلب المستثمرين، أينشتاين يسمي العائد التراكمي هو أعجوبة العالم الثامنة، لأنه مفهوم عجيب جدا. الناس تستقل من العائد إذا كان بسيط، ولكن ترى مع الوقت هو يسوى كثير. اليوم لما مثلا جاك ولد وحطيت له 100,000، عائد 10%، عائد مقبول جدا، بإمكانك في ظروف المنطقة أنك تحققه بدون أي جهد في استثمار ساكن. بعد 20 سنة هذه 100,000، 20 سنة يكون الولد تو داخل بالجامعة، هذه 100,000 تصبح 670,000 تقريبا. 670,000. فهذه فكرة العائد التراكمي. الناس تقول والله 10% قليل، ولكن مع الوقت لا، هي تسوى. وهذه فكرة وارن بافت ترى العائد التراكمي حقه 21%، ما هو عائد كبير، ومع ذلك هو اليوم من أثرى أثرياء العالم. فهذه النقطة الثالثة، والعائد التراكمي. فاصل قصير. العائد التراكمي يعني من زاويتك أنت مالي، من زاويتي أنا حتى في موضوع العادات والأشياء. يعني مثلا كنت أقرأ على موضوع ليش الواحد مثلا اللي زي يعاني من وزن زايد، فيه دائما تفسيرات كثيرة لها، بس واحدة من التفسيرات بأنه ما تنتبه للعائد التراكمي في سلوكك وعاداتك. فعلى سبيل المثال لما تقول اليوم أنا رايح النادي، يوم واحد ما رحت النادي ما يفرق، ولا اليوم أكلت هذه الوجبة الدسمة، يوم واحد ما تفرق الوجبة هذه، ولا هل أروح النادي وأكرف وأتعب، هذا اليوم الواحد اللي سويته مو هو اللي على طول حيفرق في الميزان.
هذه كلها تؤثر في سلوكك لأنك لم تراعي العائد التراكمي أو الأثر التراكمي. وجبة دسمة يوميا على مدى سنة بتشوف الفرق، ساعة في النادي يوميا على مدى سنة حتشوف الفرق. فعلى قولتك هو أعجوبة لأنه أثره كبير، بس التحدي فيه أنه يتطلب وقت ونفس. بالضبط. والطبيعة البشرية ما تحب هذا الأشياء اللي تجي على وقت طويل. تبي الشيء السريع. نفس صحيح. اللي يقرأ كتاب يقول ما تغيرت، أكيد ما راح تتغير، لازم كتاب ورا كتاب على المدى الطويل يبان الفرق والأثر. فهذا المفهوم الثالث اللي هو العائد التراكمي. المفهوم الرابع أنه عدم إمكانية توقيت السوق، يعني مستحيل تقدر تدخل في السوق وهو في القاع وتبيع في القمة، هذا شيء شبه مستحيل. لأنه اليوم لما نشوف مع أننا كلنا نبيه بالضبط، ولكن هو شيء شبه مستحيل، وهذا ثبت دراسات. لما اليوم أنت تنافس في السوق، أنت اليوم تنافس أكثر من 100 شركة مالية مرخصة من هيئة السوق المالية. كل شركة عادة عندها محللين، كل محلل مختص في قطاع معين. يعني مثلا تجد شركة عندها 6 أو 7 محللين، هذا المحلل مختص في قطاع البنوك، هذا المحلل مختص في قطاع البتروكيماويات، هذا في قطاع التجزئة، هذا في قطاع العقار. وكل هذول يحاولون يبحثون إيش؟ إنهم يتغلبون على سوق الأسهم، إنه كم جاب السوق، إحنا نحاول نتغلب على وش جاب السوق. فيتابعون الأخبار ويتابعون القوائم المالية، بل حتى في شيء يسمى الكونفرنس كول، إنه الشركة تسوي مكالمة تشرح فيه وش صاير وبعد القوائم المالية، ويذكرون في بعض الأحيان والله ترى فيه تعطل في المصنع الفلاني، ترى فيه صيانة في المصنع الفلاني. فأنت كبشر كفرد مستحيل يعني تتابع هذه كلها. طبعا الموضوع أصعب وين؟ في السوق الأمريكي. إذا أنت اليوم هنا في السعودية مع ناس كان الدوري السعودي والدوري العالمي، فأنت في أمريكا تنافس كريستيانو رونالدو وميسي، فهذا شيء شبه مستحيل أنك أنت تقدر تتغلب على السوق وأنت فرد، ما عندك الوقت الكافي وما عندك المهارة. بالضبط، ما عندك المهارة اللازمة لهذا الموضوع. فهذا مفهوم مهم جدا، إذا أخذته بالحسبان فأنت بنبني عليه بتغير قراراتك، ما راح تحاول توقت السوق، فبلا والله بتروح تشتري صناديق مؤشرات أو بتشتري السوق كامل وما راح تحاول توقت السوق. أتذكر في هذه تغريدة الدكتور عمر المنيع رهيبة جدا. أنا بالنسبة لي مع أني مهتم في هالمجال، بس كانت يعني صادمة. كان يتكلم على دراسة يعني افتراضية أجريت على السوق الأمريكي، أنه خلال 40 سنة في 3 أشخاص: المحظوظ والمنحوس والمتوازن. المحظوظ هو الشخص اللي ما يدخل السوق إلا وهو طايح في الأزمات، إذا انهار السوق دخل. والمنحوس هو الشخص اللي ما يشتري إلا في القمم، أعلى نقطة في السوق يشتري ثم يطيح السوق. والشخص الثالث اللي هو المتوازن، اللي هو شاري كل شهر حيدخل بمبلغ ثابت لمدة 40 سنة. المحصلة النهائية كلهم دفعوا نفس المبلغ كاستثمار، نفترض كلهم دفعوا مليون ريال. واضح أن المنحوس هو مفترض أن أقلهم ربحا، بس المفاجأة أنه المتوازن جاب عائد أعلى من المحظوظ. مع المحظوظ قاعد يشتري في القاع، قاعد يشتري في اللحظة اللي كل الناس تنتظرها، ماني بداخل في السوق لين يصير السوق منهار والأسعار مسحوقة أبدخل تحت. المفاجأة أن المتوازن اللي قاعد يشتري بشكل ثابت في القمم، في القيعان، في اللحظات المستوية بشكل منتظم طوال 40 سنة، حقق أعلى عائد نتيجة مفهوم العائد التراكمي، وتأكيد على أنك مستحيل توقت السوق. فهذه بالنسبة لي كانت صدمة، بأنه يعني أثر العائد التراكمي إذا هو بالطريقة هذه، ليش الواحد قاعد يضيع عمره ويحرق أعصابه في متابعة وانتظار السوق لين يطيح؟ بالضبط. هذه المفاهيم الأربعة. والمفهوم الخامس، في مفهوم خامس ولا خلصت؟ لا، هذه المفاهيم الأربعة. يمكن أبو عبد المجيد امتدادا للحديث اللي حكينا عنه، بدأ يطلع عند الناس الآن مفهوم الحرية المالية والحديث عن الحرية المالية والفاينانشال فريدم. وأتذكر واحدة من أجمل الحلقات اللي تكلمت في الموضوع حلقة صلاح خاشقجي مع عبد الرحمن أبو مالح في بودكاست فنجان، شرحها بطريقة رهيبة. بس هي انعكاس لتشوق الناس أنهم يفهمون هذا المفهوم ويمارسونه حتى بعضهم على حياتهم ويطبقونه. فلو نفترض أنه في أشخاص اليوم ما يعرفون عن هذا المفهوم، وش هو الحرية المالية ومن هو الحر ماليا؟ جميل. طبعا أجمل تعريف اللي لقيته في موضوع الحر ماليا، ويمكن تعريف مبالغ فيه، أنه إذا كان زكاتك هي تساوي مصروفاتك السنوية، يعني أنه مصروفاتك السنوية تشكل 2.5%، ولكن هذا تعريف مثالي يعني. لكن تعريف الحرية المالية في أدبيات الاستثمار أنه إذا كانت عوائد الاستثمار تغطي مصاريفك. فمثلا نفترض أن مصاريفك الشهرية أنت تحتاج كل شهر 20,000، كم أحتاج تكون محفظتي وكم العائد حق المحفظة عشان أقدر أكون حر ماليا بدخل ساكن طبعا؟ فأنت تحتاج والله 2,400,000 تكون قيمة محفظتك 2,400,000.
المحفظة تجيب 10% سنويا وعائد مقبول في المنطقة. فهذه معناها أن عندك 240,000 سنويا اللي هي تساوي 20,000 شهريا. إذا قدرت تحقق هذا العائد فأنت تعتبر حر ماليا. طبعا إذا كان مصروفاتك أقل بالطبع بيكون مبلغ المحفظة أقل. فهذا تعريف الحر ماليا في أدبيات الاستثمار يعني. وبعدين إذا صرت حر ماليا ليش هذا الشيء مهم؟ لأنك تقدر بعدها تستمتع بحياتك، تقدر تشوف أهدافك الأخرى، تقدر والله تتقاعد، تقدر تسوي أشياء كثيرة في حياتك يعني. الاستثمار دائما مربوط بالادخار إلى حد كبير، واحدة من أهداف برنامج تطوير القطاع المالي هو تحسين نسب الادخار في لدى الأسرة السعودية، اللي هي تعتبر أرقام متدنية حسب ما نشروا في التقرير. ولكن لما تابع تقاريرهم أنا أجد أنه مو بهذه صراحة أهم نقاط قوتهم أو أهم مؤشراتهم اللي حققوا فيها أداء جيد. فبعيدا عن الخيارات الحكومية، اليوم لو أنا شخص أبغى أدخر، وش الخيارات المتاحة قدامي عشان أدخر؟ جميل أبو عبد الرحمن، لكن قبل وش الخيارات المتاحة أصلا ليش ندخر؟ سواء كحكومة أو سواء كفرد، أنا ليش أدخر؟ الحكومة اليوم ليش تركز على موضوع الادخار؟ مع أنه والله كثير من الاقتصاديين يقول بالعكس، الإنفاق والتحفيز على الإنفاق وهذا الشيء يحفز الاقتصاد. احنا اليوم طبعا نسبة الادخار عندنا تقريبا 2.4، المتوسط العالمي 10%. الفكرة أنه اليوم احنا عندنا الإنفاق 2.4 هو متوسط الدخل في السعودية، متوسط الادخار في السعودية. الادخار الادخار. أوكي. فاليوم ليش احنا اصلا نبي ندخر؟ ليش الحكومة تركز على الادخار؟ لأنه اليوم انت الإنفاق، اليوم أبو عبد الرحمن لما تروح مثلا شركة جرير تدفع والله 4000 ريال، صح ربح جرير 10% حسب القوائم المالية، ولكن كل هذه الفلوس بتتحول دولارات من جرير وبتروح برا لشركة أبل. نفس الفكرة لما تشتري سيارة، نفس الفكرة لما تشتري تلفزيون، مكيف، واتيفر، أنت جالس تطلع دولارات برا. فبينما الادخار والاستثمار هنا جالس يحفز موضوع الاستثمار الداخلي والبناء الوطني. طيب ليش أنا أدخر؟ أنا كفرد ليش أصلا أدخر؟ لأنه أنت تبغى تحقق هدفين: موضوع التغلب على التضخم عشان ما تنقص القيمة أو القوة الشرائية للريال حقك، الثاني إنك تبغى تخلق ثروة مستدامة. طيب موضوع ليش احنا اليوم متاخرين ايضا في موضوع تحقيق الادخار كهدف، بالرغم من ان عندنا الديموغرافيه او الديموغرافيك حق الشعب السعودي ممتاز جدا ومهيئ للادخار، من بين عمر 19 الى 29 50% من تقريبا 50% من الشعب. عندنا كان مشكلتين. المشكله الاولى ما في ثقافه ماليه، وهذه حتى ذكرها برنامج تطوير القطاع المالي، وانه الثقافه الماليه وان احنا متاخرين في الثقافه الماليه. النقطة الثانية ما في أدوات ادخارية، ولكن صراحة اليوم جالسة تتطور أدوات ادخارية بشكل كبير جدا. يعني خلال آخر سنتين تغير مثل ما ذكرنا المشهد الاستثماري، صار عندك تقدر تدخر في صكوك الحكومة. أيضا وزارة المالية أعلنت قبل تقريبا 3 أسابيع أو شهر أنه تطلق شيء اسمه الصكوك الادخارية للأفراد. موضوع الشركات الفنتك، عندك أكثر من أداة للادخار. قبل سنتين لما أنت اليوم توك متخرج جاك راتب 10,000، خيارات الادخار محدودة. اليوم لا، عندك صكوك الحكومة، عندك والله إذا تبغى تخاطر شوي صكوك الشركات الصغيرة والمتوسطة فتعطي عائد أعلى، عندك العقار تقدر تحطها في عقار، تقدر تحطها في أيضا في الأسهم، تقدر تحطها في محفظة متنوعة كلها. فعندك أكثر من خيار ادخاري اليوم موجود في المنطقة. أتذكر واحد من الأصدقاء على موضوع الادخار كان يقول الادخار هو يعني مجرد وهم البنوك يحاولون يقنعوننا فيه عشان يستفيدون من فلوسنا، بينما الادخار اللي انت قاعد تجمع عشان تستمتع فيه بعدين، استمتع فيه اليوم ويعني ولا تضغط على نفسك 20-30 سنة عشان تستمتع بعدها. المبلغ اللي انت متدخره استمتع فيه اليوم، لأنه لن تصبح ثري ولا مليونير بهذا المبلغ اللي قاعد تدخره. جميل. طبعا البنوك يستفيدون إذا خليتها بدون استثمار، ولكن احنا دائما نقول أي مبلغ تدخره استثمره، ولكن لازم يكون عندك هدف استثماري عشان تعرف توزع الاستثمار. النقطة هذه يمكن تكررت على قولتك كثير، إنه ليش ما استمتع اليوم بفلوسي. وهنا تجي موضوع تكلفة الفرصة البديلة اللي ذكرناها، إنه لما تستثمر اليوم، لما تستمتع باللحظة وتستمتع بفلوسك، صح أنت اليوم ضحيت بمنفعة مستقبلية لك في المستقبل ولعيالك عشان تستمتع اليوم، وهذه لها تكاليفها. ولو ادخرت أيضا لها تكاليفها. أنت لما تدخر وتستثمر أنت ضحيت بتكلفة الاستمتاع باليوم. فالموضوع المفترض يعني الواحد يوازن بين الاستمتاع باللحظة وبين أنه والله يدخر ويستثمر لعياله ولنفسه في المستقبل. يعني متى أقدر أدخر؟ يعني فيه أنا شفت تغريدة أو هرم مثير من واحد اسمه عزيز باشا، حاط هرم وبقسم فيه المثلث الاستثماري لبناء الثروة كذا مسميه.
فيقول إذا صافي الفائض أقل من 5000 لا تدخر ولا تستثمر، أنت يعني غير قادر، وبالعكس يعني يعتبر أنه من العبث أنك أنت تنصح إنسان بهذا المستوى من الدخل أنه يدخر. فيقول في هذه المرحلة ركز على التعلم، العلاقات، على التجارب، لأنها هي اللي ممكن تحسن مستوى دخلك وعلاقاتك، وثم يرفعها بشكل تدريجي لين يوصل لمستوى دخل معين. يقول بعدها تقدر تدخر وتستثمر. فوش الرقم؟ أول شيء تتفق معه، وثانيا وش الرقم اللي نقدر نقول والله بعدها ترى أنت تقدر تدخر، ولا تحتها لا تدخر، أنت ما تقدر؟ جميل. ما في يعني مثل ما ذكرنا أبو عبد الرحمن، ما في ثوب مناسب للجميع. اللي عايش اليوم في الرياض مو زي اللي عايش في أي منطقة أخرى في المملكة. اللي عايش مع أهله في بيت ومنزل مو مثل اللي هو مسؤول عن تكاليف منزل وإيجار وإلى آخره. فهي تختلف، وما في ثوب يناسب الجميع. ولكن في نقطة ذكرها عزيز مثل ما ذكرت وهي مهمة جدا، موضوع الاستثمار في النفس، وهذا يعتبر استثمار ممكن يعود لك بعائد، في ريسك أيضا، في مخاطرة. ممكن تدفع مبلغ في دورة معينة أو كتاب معين ويرجع لك بشيء أفضل، وممكن لا والله ريسك كان خيار خاطئ فخسرت هذا الاستثمار. عادة أنه أنت شوف مصروفاتك وش اللي تحتاجه بالضبط، وأي مبلغ تقدر تدخره وتستثمره للمستقبل، مع إذا أخذت بالاعتبار تكلفة الفرصة البديلة والعائد التراكمي والقيمة الزمنية للنقود، وهذه كلها أخذتها في بالك، تشوف والله هل المبلغ أقدر استثمره ولا لا. بس ما في رقم هو معين الجميع لازم يدخره أو يستثمره فوق هذا الرقم أو أقل من هذا الرقم. ولنفترض أن أنا اليوم عندي هذا الفائض، أنا شخص ولا سيدة عندي مبلغ فائض أقدر أطلعه سنويا أو شهريا، وش المفروض أسوي فيه؟ هل استناه يتجمع نهاية السنة ثم استثمره، ولا شهر بشهره، ولا أوكي أنا الآن قررت وشلون أسوي؟ لا طبعا مثل يعني تستثمر شهر بشهر عشان تحاول تستغل موضوع العائد التراكمي. هذه النقطة الأولى. النقطة الثانية لازم تاخذ بالحسبان إذا جلس بالبنك أو جلس ككاش إنه في تضخم وفي موضوع الزكاة، وهذا أحد أهداف الشريعة، موضوع الزكاة ودفع الناس لتحريك الأموال. لما نيجي نقول وين استثمره، هنا الفكرة، وش هدفك في الاستثمار؟ هدفي والله طويل الأجل، أوكي بتروح مخاطرة أعلى. لكن لا والله جزء من المبلغ احتاجه قريب، بشتري سياره، بتزوج، شيء من هذا القبيل، والله بحطه وديعه، بحط عقار مدير للدخل. اذا هدفي طويل ابى احط في الاسهم، او بروح والله الاستثمار الجريء، وهكذا على حسب الهدف الاستثماري، مدته، ظروفي ومدى احتياجي. لكنه شهر بشهره طبعا شهر بشهر، مو بجمع المبلغ ثم استثمره. لا طبعا، خصوصا مع سهوله اليوم الخيارات الاستثماريه، انه ب1000 ريال يعني ما تحتاج تجمع مبلغ كبير عشان تستثمره، فشهر بشهر عشان تستغل موضوع العائد التراكمي. وما دامك جبت طاري الخيارات الاستثماريه، خلينا نسوي تعريف لانواع الاصول والفرص الاستثماريه اللي موجوده، من حيث السيوله، من حيث العائد، من حيث المخاطر اللي متاحه اليوم للناس. جميل. يمكن نقسمها تقريبا قسمين أساسية. القسم الأول خلينا نسميه الاستثمار التقليدي والاستثمار البديل. الاستثمار التقليدي موضوع سوق الأسهم، والاستثمار أيضا يندرج تحت التقليدي موضوع الاستثمار في أدوات الدين اللي هي الصكوك الحكومية، صكوك الشركات إلى آخره المدرجة. الاستثمار البديل اللي هو أهم جزء فيه موضوع العقار، والعقار بشقيه، سواء العقار الخاص أنه تشتري وتطور أو تشتري أرض، أو حتى العقار اللي هو العام اللي هو زي الريتات، عقارات سائلة. طبعا كل ما السيولة تعتبر شيء مهم جدا، كل ما كان للأصل غير سائل كل ما زادت المخاطر، فكان المفروض يعطيك عائد أعلى. فهذا العقار مثل ما ذكرنا. أيضا في الملكية الخاصة. الملكية الخاصة وش فكرتها؟ أنه تشتري شركة متوسطة الحجم وتحاول تدرجها في السوق، مثل ما سووا جدوى في موضوع مستشفى الحمادي، أو الشركة الملكية الخاصة اللي دخلت في وقت اللياقة بعدين أدرجتها في سوق الأسهم، وهكذا. هذا ملكية خاصة. بعدين يجي موضوع الاستثمار الجريء، ويمكن اليوم شفنا صناديق الاستثمار الجريء، وابرز مثال يمكن جاهز مع امباكت 46، أخذوا الجاهز واستثمروا فيها، بعدين أدرجوها في سوق الأسهم. وفي الاستثمارات المختلفة زي مثلا موضوع الاستثمار في العملات أو في السلع، أو حتى موضوع الطيران. اليوم فيه جانب، يعني في صناديق حتى عندنا اليوم في المملكة أنها تشتري طيارات وتأجرها على شركات الطيران. وشفنا صندوق النقد العام أسس شركة أصلا اللي هي افيشن ليز او افليز او شيء زي كذا، بالضبط، بس متخصصه انها تشتري طيارات وتأجرها. ايوه طبعا هذه من الاستثمارات اللي كانوا يقولون ما يتاثر بالازمات الاقتصاديه. يعني لما ترجع الى قبل كورونا طبعا كانوا يقولون بعد كورونا القصه مختلفه تماما. كانوا يقولون ان الطيران ما تاثر، يعني من الصناديق الاستثماريه ما تاثرت ازمه 2008 دوت كوم بابل، كان بالعكس حركه الطيران مستمره، فما كان يتاثر الاستثمار هذا. لكن بعد كورونا يعني القصه مختلفه مره. وموضوع الاصول غير المدره او الاصول غير العامله، يعني مثلا واحد يشتري ارض ويتركها لين تنمو، او واحد يشتري ذهب. هذا النوع من الاصول اللي ما فيها دخل او ما فيها
تشغيل، هل تعتبر استثمار؟ طبعا استثمار، لانه وش تعتمد عليه؟ هي تعتمد على موضوع الندره. طبعا في مقوله لورن بافيت يقول اي شيء ما يجيب كاش فلو هو ما يعتبر استثمار. فعشان كذا وورن بافيت مثلا ضد الذهب، لانه ما مستحيل يجيب لك كاش. مثلا الذهب له تكاليف وله وش الميزه اللي فيه؟ موضوع الندره. لكن له تكاليف تخزين. ما اتكلم على قطعه بسيطه او كذا. اذا شريت حجم كبير فانت تروح تخزن عند بنوك، وتكلفه التخزين هذه مكلفه، وايضا ما يدر لك اي كاش او ما يدر لك اي تدفقات نقديه. ولكن في موضوع مميز اللي هو موضوع الندره. نفس الفكره في الاراضي اللي هو موضوع الندره. انت تراهن على ندره الاراضي، ندره العرض والطلب، ندره العرض واستمرار الطلب، فيعتبر استثمار. نعم، وفيعتبر استثمار، طبعا ومفترض واحد يعتبره ضمن خياراته، ضمن الخيارات الاستثماريه. صحيح. يوهلك من حقين الاراضي، يوهلك من حقين الله دول يستر. اي والله. لانه اتوقع جزء من مشكله الاسعار في الرياض وفي المملكه انه الارض الخام او الارض الغير مطوره صارت وعاء استثماري. صحيح. فيوم صارت وعاء استثماري اصبحت الواحد يشتري وينام عليها لانها في زود. بينما في كثير من اماكن العالم الارض ليست وعاء استثماري، وشرائها سيحملك ثمن الى ان تطورها وتبنيها، فهي ليست استثمار بحد ذاتها. صحيح. بس عموما يعني هي مدارس مختلفه. يمكن في جدل على سالفه تنويع الخيارات الاستثماريه. يعني الواحد يقول طيب انا الحين توني بادي ب1000 ولا 2000 ادخرها شهريا، وتقول لي نوع استثماراتك. لسه انا ما عندي القدره اني احط مثلا هنا 200 ريال هنا 200 ريال هنا 200 ريال. فوش الاولويه في اي نوع من الاصول؟ هل ابدا بالاشياء الاقل مخاطره لانه انا لسه هذه بدايتي فاروح سكوك واروح لعقار، ولا لاني في البدايات احتاج عوائد ضخمه فاروح للاشياء عاليه المخاطر؟ اذا انا في مرحله البدايات اللي ما اقدر انوع، من وين ابدا؟ طبعا في نقطة مهمة انك تقدر تنوع. اليوم مع وسائل الفنتك وشركات الفنتك في السعودية، اليوم عندنا اكثر من 100 شركة فنتك في السعودية، وعدد يعتبر لطيف جدا. شركات تقنية مالية. شركات تقنية مالية عندنا أكثر من 100 شركة، والشركات هذه تعطيك الخيارات الاستثمارية المختلفة، التنويع بمبالغ بسيطة. إذا كنت والله توك صغير في العمر، ما أنت متزوج، دخلك عالي، بالعكس ممكن تخاطر، ممكن تحط والله كل أسهم ونسبة بسيطة فقط اللي عقار، حتى يمكن ما تروح سكوك حكومية أو حتى سكوك شركات. إذا لا والله ودك تنوع، أنت عندك يعني مدة استثمارك قصيرة 3 إلى 5 سنوات، لا والله تنوع، تحط جزء عقار، جزء أسهم، جزء صكوك، وهكذا. فيختلف وش هدفك الاستثماري، لكن إمكانية التنويع اليوم سهلة وموجودة صراحة. من الأصول اللي عليها جدل كبير مؤخرا خصوصا مع الطفرة العقارية هو موضوع البيت. خليني أعطيك أمثلة. أنت تقول في لك تغريدة تقول البعض يقول شراء البيت يستهلك رأس مال عالي، فالأفضل استثمار المبلغ ثم شراء البيت. ميزة شراء وتملك المنزل أن قدرتك على اتخاذ مخاطر في الاستثمار راح تكون أعلى بكثير بعد تملكك بيت، وليس دائما شراء المنزل أفضل. عبد الله مشاط يقول المنزل يمكن مقولة ينقل مقولة عن أحد الأشخاص بأنه المنزل يمكن استئجاره ولكن الثروة لا يمكن استئجارها، لذلك استأجر منزل وابن الثروة ولاحقا اشتري منزل بجزء من هذه الثروة. عمر بن يقول شرائك للمنزل له تأثير كبير على قدرة أبنائك وأحفادك على تملك منازلهم في المستقبل. يعتبر تملك المنزل من أهم محددات تموضعك بين طبقات المجتمع. عبد الله الخميس يقول لا تسمح لمن يحذرك بشراء منزل بالتقسيط بحجة أنه يربطك ل25 سنة قادمة. امتلاك المنزل يدخلك الطبقة المتوسطة ويضمن لك امتلاك أصل له قابلية في الارتفاع. حمد العليان يقول عندك وظيفة مستقرة لا تتأخر في تملك منزلك. واحد ثاني يقول لا تربط رقبتك 30 سنة وترهن 70% من دخلك لأجل كراتين. يعني احنا نتكلم على انقسام حاد في النظر للمنزل. انت برضو تكون مدخل مع السيارة، فلما نتكلم عن البيت والسيارة هذا النوع من الأصول هل هو استثمار ولا مصروفات؟ جميل. طبعا هذا الاختلاف في تويتر وفي ديابيات الاستثمار وحتى في الكتب المالية وفي المجالس نشوفها مثل ما ذكرت الاختلاف. طبعا بالنسبة هل هو استثمار أو مصروف والبيت والسيارة، خلينا أول شيء نفرق متى يعتبر الشيء مصروف أو متى يعتبر استثمار. يعتبر وش قيمة الشيء هذا بعد 10 سنوات. إذا كانت تقل زي مثل السيارة فهو يعتبر مصروف، إذا كانت والله الأغلب أنها بترتفع زي المنزل فيعتبر استثمار. لكن في نقطة مهمة جدا في موضوع السيارة، البعض يعني يعاقب نفسه بأنه يحسبها مصروف في سنة واحدة. في مفهوم محاسبي جدا مهم موضوع الإهلاك.
انه كم عمر السياره الافتراضي او كم عمر اي اصل تشتريه وتقسم على السنوات. فاذا كان عمر السياره الافتراضي مثلا 5 سنوات، فانت بتقسم المبلغ السياره هذا المصروف على 5 سنوات، بتقول والله مصروفي مثلا افترض سياره ب 500,000 عشان على 5 سنوات المثال يكون اسهل، فانا مصروفي كل سنه 100,000 على السياره، وليس مصروفي من اليوم 500,000 بس الكاش اللي طلع اليوم، ولكن كمصروف هو كل سنه يعتبر 100,000. نجي موضوع المنزل وهو موضوع مره مهم جدا. بس لحظه قبل ما نروح المنزل، السياره الحين اشتري ولا استاجر؟ اشتري لكن مصروف. اشتري لكنه مصروف. اي نعم. اوكي، وما استاجر. لا يعني واشتري بالتمويل يعني تقسيط. التقسيط، ولكن الاستئجار مو بحل مستدام صراحه. والتقسيط حتى لو كانت الفائده، يعني بعض الناس دائما الناس يربطونها بانه تشتري اليوم 500 ترى اذا قسطتها بتدفع 700 ولا 800. هل هذه كيف الواحد يعرف انه قراره سليم ولا مو بسليم؟ كيف تكلفه طبعا في موضوع السياره مختلف عن المنزل، لانه مثلا السياره تقل قيمتها مع الوقت، لكن انت هذا المبلغ لو عندك هذا المبلغ هل بتحطه بسياره ولا بتروح تستثمره وتجيب عائد عليه افضل 7 8 10%، والتكلفه الدين هنا المبلغ هذا نفسه 2 3%، فانت قاعد تستثمر اصلا 8 7% هذا المبلغ اللي كنت بتحطه في السياره، وجالس تاخذ الفرق هذا يعتبر فائده لك، فيعتبر قرار سليم اذا كانت المبلغ هذا اللي بتحطه في الاستثمار افضل من تكلفه القرض. طيب والبيت؟ البيت طبعا في ميزه جدا مهمه في العقار، اللي هي انه اليوم العقار يفتح لك مساحه في التمويل الى 66% من راتبك. القرض الشخصي اي اصل ثاني اي شيء ثاني الى 33% من راتبك القرض الشخصي. البيت ميزته يفتح لك الى 66% من راتبك، وهذا يعطيك يعني هو الشيء الوحيد اللي ممكن الشيء الاصل الوحيد اللي يسمح لك بهذا القرض. طيب نجي الموضوع هل اشتريه بقرض؟ عاده نسبه الارتفاع في العقار بس لحظه قبل هذه ما فهمت ليش هذه ميزه. يعني هو قاعد ياخذ 60% من دخلي، ليش اعتبرتها انت ميزه؟ بفترض عندك مليون ريال اليوم كاش، هل افضل احطها شراء بدون قرض اشتري منزل؟ ايوه. ولا اروح استثمرها واشتري المنزل؟ لما تروح تشتري به منزل ما راح تقدر تاخذ قرض بتكلفه منخفضه وتستثمر الاصول، انت خلاص راحت المليون ريال هذه في الارض. الخيار الثاني انك تحطها في اصل او استثمار ويجيب لك عائد، والشيء الوحيد اللي بيفتح لك تاخذ قرض هو المنزل، انك انت بفترض انك وصلت لحد اللي هو 33% من راتبك كقرض شخصي، فهو الاصل الوحيد اللي قاعد يفتح لك مساحه كبيره في كقرض وتاخذ الفلوس هذه وتستثمرها، واللي هو موضوع تكلفه الفرصه البديله. فاليوم لما تاخذ هذا القرض 66% من راتبك، طيب السؤال هل نسبه ارتفاع العقار اعلى من تكلفه القرض؟ بعادة إيه ممكن يكون أوقات لا، ولكن بشكل عام إيه يعني حتى اللي شرى 2014 ونزل العقار في 2016 اليوم رجع العقار أفضل من 2014. فعادة الارتفاع في العقار أفضل من أو أعلى من سعر تكلفة القرض، فأنت مع الزمن هذه أفضل من هذه، فأنت قاعد تخلق لك ثروة جديدة. هذا موضوع شراء المنزل. إذا والله شخص ما تبي المخاطر هذه كلها، وطبعا مثل ما ذكرت لك أنا أنه ميزة شراء المنزل أنه بيخليك تأخذ مخاطر أعلى، أنت ما في شيء تخسره، لو خسرت كل ثروتك في بيت بنام فيه. لكن أي أصل ثاني لا، مو ما يسمح لك بالمخاطرة هذه. واللي قانون بين الإيجار وبين الاستثمار، عفوا بين الإيجار وبين التملك، اللي دائما يفضلون الإيجار وش حجتهم؟ الإيجار ممكن طبعا ميزة العقار أيضا بشكل عام لعيالك، لا قدر الله صار لك شيء لك ولعيالك وللزمن. فأنا دائما لا، أنا أبغى الصوت الرأي الثاني اللي يقولون إيجار. الإيجار أفضل. ليش؟ على أي أساس يستندون؟ هم يستندون على موضوع انه طبعا في خطر معين انك ما راح تتملك بيت، ويستندون على انه هذا والله تكلفه القرض 3 مليون وبعد 20 سنه بتصير 5 مليون. هي صحيح كذا، لكن كم قيمه العقار هذا بعد 20 سنه؟ هذه النقطه المهمه. انا ما عندي مشكله باللي ياخذ ايجار، ولكن في نقطه مهمه جدا، موضوع لازم تاخذ معها التامين على الحياه. طبعا التامين بشكل شرعي، اعتقد الجزيره تكافل يوفر هذا التامين على الحياه. فكره التامين على الحياه انك تستقطع من راتبك بشكل شهري، لا قدر الله صار لك شيء تختار طبعا اسم المستفيد ايضا زوجتك او والله ابنائك، لا قدر الله صار لك شيء والله يعوضون ابنائك بمبلغ مليون ريال او مليونين ريال حسب الاستقطاع. فاذا بتاخذ ايجار انت ماخذ هذا الريسك، موضوع ابنائك او زوجتك في خطر، لازم تاخذ تامين معاه للحياه حتى تكون الكفه متوازنه. فانت تقول التوصيه الاولى اشتر بيت. نعم. اذا ما انت بشاري بيت وبتستاجر، الحد الادنى انك تكون مشترك في تامين على الحياه. بالضبط. عشان سالفه الشيء اللي بتبقي لاولادك. بالضبط. اوكي. من الخيارات الاستثماريه اللي كثير من الناس لسهولتها وحجم الاستثمار المطلوب فيها المحدود، وبالتالي صار كثير ناس يقبلون عليها، موضوع الاسهم. ولكن على حد علمي الأغلب، مو الأغلب عفوا، ما ودي أعطي أحكام، بس كثير يخسرون. كثير تجاربهم مع الأسهم مريرة ومزعجة.
وش أفضل منهجية للدخول لسوق الأسهم؟ طبعا مثل ما ذكرت صحيح انه الاغلبيه كذا. انا مره سالت احد رئيس تقني احد الشركات الماليه الموجوده في السعوديه، حق بروكر او وسيط مالي، كان يقول لي 80% من الناس الموجوده عندنا ما هم متغلبين على السوق. 80% ما هم متغلبين على السوق. اي يعني اشرح لنا شلون نتغلب على السوق. اليوم السوق وش الفكره؟ انت كان عندك تقدر تشتري بكل سهوله السوق، صندوق المؤشر حق السوق، فانت شاري السوق كامل. يعني بدل ما اشتري سهم في الراجحي انا اشتريت سهم في تداول او في السوق السعودي. اي مؤشر تاسي اللي هو السعودي. السوق السعودي، اللي كاني شاري في كل السوق. كانك شاري كل السوق. أوكي. والله شاري كم شكل الراجحي، شكل 15%. ف80% من الناس اللي مجتهدين يروح يشتري ويبيع وكذا في نهايه الامر اداؤه اقل من اداء المؤشر. يعني لو حط فلوسه في المؤشر ازين له بدون مجهود. اوكي. وهذه ايضا احصائيه في جامعه بيركلي في امريكا سوت نفس الفكره. قال لك انه من عام 93 الى عام 2000 تقريبا انه السوق الامريكي حقق متوسط سنوي 15%، والافراد متوسط تحقيقهم كانت دراسه على 100,000 شخص متوسط تحقيقهم 11%. هم يعتقدون انهم والله ربحوا، ولكن في الاخير انت لو بدون جهد ولا تفكير ولا شيء كان بامكانك تجيب هذا العائد. نفس الفكره اليوم نشوفها في عام 2021. كثير من الافراد في السوق السعودي يقولوا والله انا ربحت 20%، 22%، انا ربحت 25%، ويحس ان هذا بجهده وانه تعب وحاول يشوف اسهم مضاربيه واسهم استثماريه وجاب 25%. لكن لما تيجي تشوف كم جاب اصلا مؤشر السوق السعودي في 2021، 30% ابو عبد الرحمن. فكان بدون جهد ولا شيء. لو شريت في 1 يناير 21 وبعت في 31 ديسمبر و2021 في سنه واحده، انت جايب 30% بدون اي جهد. فافضل وسيله للتعامل مع السوق طبعا مثل ما ذكرنا المثال اللي قبل، موضوع الشركات المتخصصه وتحاول تجيب افضل من السوق وامريكا. فانت كفرد ما عندك الوقت الكافي، ما عندك المهاره اللازمه، افضل شيء للتعامل مع السوق موضوع انك تشتري صناديق المؤشرات. صناديق المؤشرات هذه هي تتبع السوق اللي هي الETFs، اللي هي الETFs بالضبط. أوكي. صناديق المؤشرات متداوله. فانت لما تشتري في مثلا صندوق المؤشر السوق السعودي، اوكي كم الراجحي يشكل في السوق السعودي 15%، وحطيت انت 1000 ريال، فمعناها 150 ريال راحت للراجحي، 100 ريال راحت للسابق الانما، وهكذا. الصندوق نفسه هو مقسمها. فهذه النقطه الاولى وهذا المفهوم الاول. وهذه الصناديق لسه هذه لا تروح لها لانها مهمه. طيب الحين شلون ندخل لها؟ وين في صناديق زي هذه؟ موجود طبعا عندنا في السوق السعودي. شلون تفتح مع اي وسيط مالي وتدخل في صندوق يقين 30 كشرعي، في صندوق في صناديق حتى في الصندوق للصكوك. هذا وين نلقاهم؟ يعني اروح لشركات الوساطه وتكتب صندوق يقين 30، جدول اهلي كابيتال، كل الوساطه كابيتال، كل هذول يعتبرون خيارات. بالضبط. اقدر اروح له واقول له ابغى صناديق المؤشرات المتداوله بالضبط. في مينيموم، في حد ادنى؟ لا، مثلا صندوق يقين بسعر 30 ريال، فب 30 ريال تقدر تشتري 30 ريال اقدر اشتري سهم، تقدر تشتري وحده بالضبط، وحده في هذا الصندوق بالضبط. اقدر اتخارج. هل في سيوله؟ اي في سيوله، تقدر تشتري وتبيع. وهذه فكره، هذه ميزه صناديق المؤشرات المتداوله، هي ترى ثوره في القطاع المالي. انه انت لما تبي تبيع، هو الشخص عند المدير الصندوق هذا عنده مخزون من الاسهم هذه، وحتى هو ما يجتهد، هو يجي كم تقسيمه السوق ويشتري نفسها. فانت لما تيجي تبيع يروح يبيع لك في السوق وبعدين يجي يعطيك، لما تيجي تشتري ياخذ فلوسك يروح يشتري من السوق وبعدين كذا. طبعا يكون عنده مخزون، ففي سيوله عاليه، اقدر ادخل واطلع بسهوله. بالضبط. اوه ممتاز. وحتى اليوم حتى نماذج يمكن اللي بتكلم عنها الان، كم اداء يعني لو انا مثلا اخر خلينا نقول فتره في السوق السعودي عشان بس الواحد يقيس وش متوسط اداء تاسي او المؤشر السعودي؟ تقريبا 10.5% مع عادة توزيعات نقدية طبعا. 10.5%. هذا خلال فترة كم؟ خلال تقريبا آخر 10 سنوات. آخر 10 سنوات. أي نعم. يعني آخر 10 سنوات لو أنا ما سويت ولا شيء في الحياة إلا أني أخذ فلوس وارميها في هذا المؤشر وروح استانس. بالضبط. حيعطيني 10% سنويا. 10.5% سنويا. 10.5% سنويا. بالضبط. بدون أي جهد. واو. هي ثورة. فأي أحد يحقق أقل من هذا العائد هو قاعد يضيع وقته. بالضبط. طب هذه خطيرة، لأنه حتى في عالم البزنس في واحد فاتح له مقهى ولا فاتح له مصنع ولا فاتح له إذا قاعد يجيب 4 أو 5%، هل تسوى عليه؟ بالضبط. ولذلك حتى في الأدبيات الاستثمار والاستثمار السلوكي يقول لك أن بعض الناس يعني كثير من الأحيان إنه الناس غير عقلانيين في اتخاذ قراراتهم الاستثمارية، إنه تحصل إنه يقدر يجيب شيء بكل سهولة، ولكن بسوي مقهى، لازم أسوي مقهى. بالضبط. بسوي الديكور، بسوي كل شيء. بالضبط. وقد تنجح وقد ما تنجح، بينما هنا عندي 10% مضمونة. في شركات كلها مصرف الراجحي، سابق، أرامكو إلى آخره. اوكي. فوالله هذه فانت توصيتك انه موضوع الدخول لسوق الاسهم صناديق المؤشرات متداوله. اي طبعا في نقطه ثانيه مهمه، توسيط التكلفه. ايش يعني؟ توسيط التكلفه، الفكره انه كل شهر تحاول تشتري، يعني لا تحط مبلغ كله في وقت واحد، لا والله كل شهر حاول تشتري، لانه في وقت السوق بيطيح فتحاول تاخذ كميات اكبر. انت ب1000 ريال تقدر تاخذ كميه اكبر، واذا ارتفع السوق
وكان السوق مثلا اعلى من قيمه العادل، انت بتاخذ كميه اكبر بنفس المبلغ 1000 ريال بتاخذ عدد وحدات اقل. فبشكل عام بتجيك متوسط تكلفه شراء ممتاز جدا، فيحاول يخليك حتى تحقق عائد افضل من انك لو شريت كله بمبلغ مره واحده. من وسائل التعامل مع انخفاض الدخل انه كثير بدأ يلجؤون للعمل الحر، سواء انه اللي اضافه الى عمله او اللي ما عنده عمل صار يلجأ لهذا الموضوع. وفي موجه كذا للتسويق للعمل الحر احيانا بلغه متطرفه بانه هذه الوظيفه عبوديه ولا 9 أعشار رزق في التجاره، وهو اثر يعني صحيح ما نشكك فيه، ولكنه يستخدم بانه ما عداه ليس له قيمه. فأنت وش نظرتك لموضوع بناء الثروة؟ هل يمكن لموظف ما هو بتاجر أنه يصنع ثروة؟ والله لا شك على قولتك العمل الحر الفترة الماضية هو حديث المجتمع وما بين مؤيدين ومعارضين. في نقاط مهمة لازم ناخذها قبل ما ندخل في موضوع العمل الحر. النقطة الأولى موضوع تكلفة الفرصة البديلة. أنت ممكن صح موظف حكومي تطلع الساعة 2 أو الساعة 3 وصح معك الوقت الكافي أنك تشتغل عمل حر، ولكن هذه تكلفة فرصة بديلة. أنت ضحيت من الجلسة مع الأهل والقهوة والى آخره مقابل أنك تأخذ دخل، أو العكس. إذا قررت تدخل عمل حر، أنا ما عندي رأي صراحة في الموضوع، ولكن في نقطتين لازم تأخذها بالحسبان. الأول اللي هو موضوع تحيز البقاء. وش فكرة تحيز البقاء هذه أبو عبد الرحمن؟ فكرتها إنه الشركات اليوم تشوفها اللي أي أحد يشتغل عمل حر، ترى الناجح هو اللي بقى. الشخص اللي فشل طلع من السوق وما حد ذكره، والناجح هو اللي جالس يقول لك والله أنا نجحت، وكل المشاريع تشوفها حولك هي ناجحة، ولكن ترى في ناس فشلوا وطلعوا من برا من السوق. هذه لازم تاخذها بالحسبان. هذه النقطة الأولى. النقطة الثانية واللي هو على قولتك موضوع الأثر حق إنه 9 أعشار الرزق في التجارة، هذا صحيح، ولكن الناس للأسف الحين يفسرونه على إنه المفروض 90% من الناس يكونوا تجار، وهذا مو بصحيح. اليوم 90% من الثروة في أمريكا عند مين؟ عند 4% فقط من سكان أمريكا. أتوقع نسبة مخالفة في السعودية. مو شرط إنه يكونون 90% من الناس تجار. إذا أخذت هذه النقطتين بالحسبان توكل على الله ممكن فيها مجال. يعني أنت يعني شلت موضوع الموظف أو موضوع الراتب والأمان ودخلت في عالم البزنس والدورات الاقتصادية وتعرضت لمخاطر أكثر، ممكن تنجح، ممكن طبعا تفشل. يعني أتذكر أنا كنت أقرأ يعني في مو بقرأ، قاعد أسمع بودكاست احتيال، كانوا كيف يعني يستغلون حاجة الناس للثراء وحاجة الناس للدخل الإضافي بالدخول بأشياء مرة غريبة والاستثمار بطرق طمعا في عوائد عالية، بينما زي ما أنت ذكرته اليوم لو حطيتها في تأسي جابتك 10% بدون أي مجهود وبشكل شبه مضمون. لكن الضغط الاجتماعي، المقارنات، أهداف الثراء السريع قاعدة تخلي الناس يتجهون لخيارات استثمارية أعلى مخاطر، وأحيانا تكونون عرضة للاحتيال زي ما سمعنا في قصص في بودكاست احتيال. فالسؤال هو اليوم إلى أي مدى مفترض أني أخذ مخاطر وأنا في مرحلة بناء الثروة؟ أنا على الحديدة أبغى أصنع شيء سريع، ما عندي استعداد أستنى لين عمري 60 وأصير ثري. وقتها الثروة ذي ماني مشاري فيها فراري ومتمشي وأنا عمري 60، ولا مسافر فيها بالطريقة اللي أتمناها، ولا جزء كبير من استمتاعي بالثروة هو أني أحصلها بدري. فشلون تشوف موضوع الهوس للثراء السريع؟ جميل. طبعا هي يعني طبيعة بشرية، كلنا نبغى نصير أثرياء بأسرع وقت ممكن، وهي حتى ذكرت في القرآن أنه خلق الإنسان عجولا. كلنا نبغى نصير أثرياء بشكل سريع، وهذه مي بالطبيعة البشرية. الطبيعة البشرية والطبيعة الحياتية والكون أنك تأخذ الشيء بتدرج، ممكن تضبط معك، ولكن نسبة قليلة جدا أن تضبط معك هذه الضربات القوية في الثراء. كل عائد عالي وراه مخاطر عالية جدا، ولا ما خلوه الناس. نجي لنقطة على قولتك كيف موضوع التنويع المحفظة الاستثمارية. هل أحط جزء عالي؟ إي نعم حط، ولكن بنسبة معينة. يعني نجي لموضوع استثمار خطير جدا ممكن يروح 10 أضعاف، زي مثلا موضوع والله العملات الإلكترونية أو صناديق الاستثمار الجريء، ممكن تروح 10 أضعاف. طيب كم حط نسبة من محفظتي أو من ثروتي؟ ممكن أحط فيها 5%. ليش أنا أقول 5%؟ لأنه 5% من ثروتي لو حطيتها في استثمار ممكن تضاعف 10 مرات. فأنا إذا نجح الاستثمار هذا ممكن تشكل نص ثروتي، 50% من ثروتي، واللي هو شيء ممتاز جدا. طيب لو خسر هذا الاستثمار وفي احتمالية خسارة، راح 5% من ثروتي، راح 5% من ثروتي.
فهذه افضل طريقه لقياس انه كم احط. فانت السقف حقك 5% من الثروه هو في الاستثمار الجريء. بالضبط، من 5 ل 10% بالضبط، هذه النسبه المناسبه. العملات هل تشوفها استثمار؟ هي انا هي اصل، هل هي اصل مدر؟ هي ما هي مدره، هي مو مدر، ولكن تعتمد على موضوع الندره. هي كانها محاوله تحويل الذهب. هي حتى العمله مي بعمله، لان العمله احد مزاياها انها مستقره، تقدر نتبادل فيها وانا واثق وانت واثق انها مستقره. لكن انا اصنفها كنوع من الاصول جديد، يعني أست كلاس جديد يتميز او يراهن على موضوع الندره، وانه عدد محدود فقط، ونفس الذهب يعني. دخلت في البيتكوين؟ اي، بس نفس النسبه اللي قبل شوي. كيف؟ طبعا خساره. دخلت إيه. متاخر. دخلت متاخر صحيح. ليش دخلت؟ نفس ما قلت لك قبل شوي، انه ممكن تروح 10 اضعاف، كان عندي الاحتماليه هذه. طيب هل مستعد اخسر هذا 5%؟ بالضبط. فدخلت في البيتكوين، دخلت في الاستثمار الجريء، وهذا ضبط وهذا ما ضبط. الاستثمار الجريء ضبط والبيتكوين ما ضبط. اي، مع ان طبعا لازم تاخذ بالحسبان الاستثمار الجريء اليوم شركات الفنشر كابيتال بالرغم من انها تصفيه، عندهم لجنه استثمار الى اخره، ومع ذلك 2 إلى 3 من 10 شركات هي اللي تنجح فقط. فهذه لازم تاخذ بالحسبان، وهذه تدلك على مدى خطوره الاستثمار الجريء في الشركات الصغيره. والشخص اللي اليوم لسه بادي، هل من الحكمه انه يعني يتحرك في هذا الاتجاهات؟ يعني موضوع 5% احسه يضبط على حد ادنى من الثروه، بس واحد لسه بادي هل يسويها ضربه العمر ولا يحاول انه يركز على الاشياء الثانيه؟ ممكن، لكن هو دائما السؤال كم ممكن يجيب لك هذا الاستثمار؟ هل ممكن يجيب لك 5 10 اضعاف 15 ضعف؟ وكم مستعد تخسر من راس مالك؟ يعني واحد شاب في مقتبل العمر ممكن يخسر الى 15% من راس ماله عادي، يقدر يجيبها، باقي عنده وقت كبير انه يجيبها. لكن واحد كبير في العمر صعبه. فاي ممكن، لكن كم بتجيب؟ كم بتصير تشكل من ثروتي لو ضبط هذا الاستثمار؟ ولو خسر هل انا بتاثر بشكل كبير ولا لا؟ اليوم من الاشياء الملفتة كنت اقرا تغريده لشخص يقول إيلون ماسك صار اثرى اثرياء العالم بعد ما ادرجت تسلا، وهذا نتيجه انه سهم تسلا ارتفع وليس لانه مبيعات تسلا جابت له هذه الثروه. برضو نفس الشيء الله يبارك له ويزيد الدكتور سليمان الحبيب، قاعدين الناس يتداولون صورته كأحد أثرى السعوديين، وهذا نتج بعد إدراج شركة الحبيب، واللي على ضوءها السهم ارتفع وتضاعف، وبناء على الحصة اللي هو يملكها صار ثروته حدود 30 مليار أو شيء زي كذا. فوش علاقة الثروات وصناعتها بالإدراج في الأسواق العامة؟ هل ممكن أكون ثري وأنا شركتي ما هي في السوق؟ طبعا فكرة الإدراج في سوق الأسهم هي أنك تفتح موضوعين بتخلي الشركة تصير أكثر تسوى في قيمتها. النقطة الأولى موضوع السيولة، بما أنها أصبحت سائلة فصارت الناس مستعدين يقيمونها بشكل أكبر، لأنها مستعدة ممكن تعطي عائد أكبر، أنا في أي وقت أقدر أسيل. فهذه النقطة الأولى. النقطة الثانية أنها لازم تكون شركة طبعا ناجحة. يعني على مثال تسلا اليوم، ليش كثير من الناس والله معترضين على تقييم تسلا وأنه مقرر ربحية 100 واللي يقيمون بالطريقة التقليدية؟ أي شركة تقيم على المستقبل ومستقبل الشركة، وإذا جينا نقيم مستقبل الشركة طيب كيف حجم السوق؟ وإذا جينا نقيم حجم السوق هل الشخص المناسب في المكان المناسب ولا لا؟ وهذه كلها تحققت في المثالين اللي ذكرتها. فلو جينا على السيارات الكهربائية مثلا تسلا، الشخص المناسب اللي هو إيلون ماسك، يعني شخصية ريادة أعمال بكل وضوح، سوى هو أحد الفاوندرز في باي بال، أحد أكبر شركات المالية اليوم. وأيضا يذكر لك قصة أنه دخل في ستانفورد، جامعة ستانفورد للبي اتش دي في الفيزياء. ثاني يوم طلع قرر لا والله ببدأ مشواري ريادة الأعمال. فشخصية في ريادة الأعمال، عنده شركات ناجحة سابقة. أيضا موضوع سبيس إكس، عادة مجال مثل هالمجال موضوع الفضاء، سبيس إكس طبعا متخصص في الفضاء، اللي تراهن عليه الحكومات، واللي قدر يتخذ هذا الخطر هو الحكومات. لكن هو يعني قلب الآية وخلى القطاع الخاص يراهن على الفضاء. فجاء الشخص المناسب إيلون ماسك في المكان المناسب، إنه حجم سوق السيارات الكهربائية كبير. اليوم نتكلم أبو عبد الرحمن عن 2 مليار سيارة تدور في الكرة الأرضية. وهذه كلها تعتمد على طاقة ناظبة اللي هي الغاز والبترول، والبديل هو سيارات كهربائية تعتمد على طاقة متجددة. متوقع أن يكون حجم السوق 500 مليون، عند الحين 2 مليار سيارة، متوقع أن يكون 500 مليون سيارة كهربائية، بحجم سوق كبير مرة. تسلا عندها الميزة عن غيرها أنها بدأت قبل الجميع، ففي التقنية، في التصنيع، في عدد الموظفين، في التجارب، كلها عندها الميزة التنافسية، الشخص الصحيح، المكان الصحيح، في السوق الصحيح. نتيجة هذا تقييم الشركة الموجود. وحتى مستشفى الدكتور سليمان الحبيب، الحصة السوقية، الشخص الصحيح، المكان الصحيح، الميزة، هذه المزايا كلها اجتمعت في موضوع الشركة يعني.
أشهر المستثمرين وأعرقهم يمكن هو وارن بافيت. وش أهم المبادئ اللي تؤمن فيها من ما ذكر وارن بافيت أو مما يؤمن فيه وارن بافيت؟ طبعا بافيت معروف هو شخصية يعني قائد في المجال الاستثماري وأسطورة من أساطير مجال الاستثمار. يمكن في 3 نقاط هي اللي أنا أحبها دائما في بافيت. النقطة الأولى موضوع العائد التراكمي، إنه هو كان يركز على العائد التراكمي وأغلب ثروته جت بعد عمر 60. ولما نشوف كم العائد التراكمي في الفترة الزمنية كلها حق استثمار بافيت هي 21%. واليوم لما تجي لأي شخص تقول له بجيب لك استثمار 20% يقول لك يعني قليل وهو اللي بيخليني ثري، ولكن موضوع العائد التراكمي وطول الفترة هو اللي صنع ثروة بافيت. هذه النقطة الأولى. النقطة الثانية موضوع الصبر. يعني بافيت يتميز بالصبر. له قصة شهيرة في استثماره في شركة واشنطن بوست الصحيفة في عام 77 أو 79. هو حط $10 مليون وذاك الوقت تعتبر كبيرة جدا من ثروة بافيت. ونزل السهم إلى تقريبا نزل 25%، يعني نزل 10 نزل 20%. وعندنا ناس كثير أنه إذا نزل السهم خلاص أو إذا نزل المؤشر خلاص، لكن نزل 25% ومع ذلك صبر. ولما يجوا يسألون المستثمرين يقول أنا أدري أنه اليوم الدولار في واشنطن بوست قاعد ينباع بنصف دولار من قوة الرخص، ولكن الناس من الجشع اللي فيهم ينتظرون يبيون يشترون الدولار بربع دولار. فصبر وصارت طبعا بعد أكثر من 20 سنة 100 مليار دولار. واو. أي من 10 مليون إلى 100 مليار. إلى 100 مليار. واو. فهذه قصة، هذه بافتها المفهوم الثاني موضوع الصبر. النقطة الثالثة تخصصه في القطاعات. هو يؤمن أنه ما يقدر الواحد يدخل في كل القطاعات. فهو مثلا قطاع التقني هذا ما يدخل أبدا، بالرغم من أن اليوم محفظته 40% شركة أبل. والصديقة بيل جيتس يعني أكيد أنه عنده أكسس أو عنده وصول للمعلومة وقدرة على تقييم الفرصة أفضل من غيره يعني. بالضبط. لكن يقول أنا ما أفهم قطاع التقني، ماني قادر أفهم كيف اليونت ايكونوميك أو الوحدة الاقتصادية، يعني كيف تدخل وكيف يعني كم تكلف وكم تربح. فحتى شركة أبل هو استثماره في شركة أبل جاء متأخر في 2019. يقول أنا أشوفها بشكل مختلف، أنا أشوفها شركة تجزئة، أنا أشوفها شركة يعني كونسيومر أو استهلاكية، تنتج آيفون وتبيع آيفون، تنتج آيباد وتبيع آيباد. ولأنه هو متميز في هالقطاع، يعني أحد أنجح استثماراته كوكولا وأيضا واشنطن بوست. فهو يشوف أبل شركة تجزئة وليس شركة تقنية. تخصص في القطاعات مثل ما ذكرنا. أيضا القطاع الثاني متخصص في موضوع البانكينج والإنشورانس أو البنوك والتأمين، متخصص في هالقطاع ويفهم كيف يمشي البزنس هذا، فمتخصص. اليوم أيضا 40 أو 30% من محفظة بافيت في قطاع البنوك والتأمين. والثالث طبعا موضوع الطيران والطاقة. فتخصص في القطاعات هذا الشيء مدرسة أو درس الواحد يتعلمه من بافيت. وفي مستثمر برضو آخر أنت مرة تحبه وتؤمن بمقولاته اللي هو نافال. وش مشكلتك معه؟ ليش زعلان منه؟ نافال بالعكس يعني كثير يحبون نافال. يمكن أنا صراحة ما لست منهم أنت. لست منهم صراحة. وش المشكلة؟ أحس أنه أحيانا يحاول يجي يقول أشياء تعجب العاطفة البشرية لكنها مي بحقيقة، مثل موضوع التقاعد وموضوع الاستثمار والسعادة والأشياء هذه. فأنا شخص صراحة ما فأنت ضد السعادة وضد التقاعد. لا مو ضد، بس طريقة نافال ما تعجبني. فعادة أنا أسوي كذا بالآيفون سكيب على طول. كذا على طول سريع. ما يمشي معي. ما يمشي معي صراحة. أوكي. مين المستثمر اللي تحاول أنك تحاكي أو تتعلم منه بأكبر قدر ممكن؟ في شخصية أنا أحبها كثير مرة ودائما أقرأ كتبه وأحاول أفهم شخصيته، اللي هو جاك بوغل. جاك بوغل هذا مؤسس شركة فانغارد. شركة فانغارد هي ثاني أكبر شركة في العالم في إدارة الأصول، تدير $7 تريليون أمريكي. اليوم الأصول المدارة في العالم كله 110 تريليون. 7 تريليون تديرها شركة فانغارد. المؤسس هو هذا جاك بوغل، وهو صاحب فكرة صناديق المؤشرات المتداولة. كان ثورة في موضوع صناديق الاستثمار بشكل عام. ثورة هو صاحب الفكرة هذه، تقليل التكلفة، صناديق المؤشرات المتداولة. فدائما صراحة طبعا كتب 11 كتاب، ودائما مهتم أنا أقرأ كتبه وأتعلم من الشخصية والابتكار في عالم الاستثمار فيها صراحة. لو بننتقل من حديث العام إلى نختم يعني الحلقة الثرية بحديث عن تجربتك أنت اليوم في موضوع تأسيس أبيان. وش السبب لتأسيس أبيان وش تسوي بالضبط أبيان؟ جميل. كيف تأسس أبيان؟ أبيان تأسس طبعا بدينا الفكرة قبل سنة أنا وشريكي صالح العقيل وأيضا معنا الدكتور عمر منيع. الفكرة أنه أنا عملت في جدوى للاستثمار، وصالح شريكي اشتغل في HSBC، كلنا في قسم إدارة الأصول. فكنا نشوف أنه في التفات للناس الأثرياء في المملكة، أتكلم اللي 10 مليون فما فوق،
انه يجيك مدير محفظه يقسم والله محفظتك بين اسهم وعقار ويحاول يديرها لك والى اخره، ولكن ما في حد ملتفت للافراد. طيب اصلا هل في سوق للافراد ولا لا؟ فجينا نشوف الاحصائيات انه 75% من المتداولين في السوق السعودي يوميا هم افراد. يعني اليوم مؤشر كل يوم يتداول في السوق السعودي تقريبا 5 إلى 7 مليار، 75% افراد، وهذا طبعا عكس دول العالم، عاده مؤسسات ماليه اللي تتداول. طيب جميل، 75% من الافراد يتداولون. طيب هل من عكس على ملكيه ولا سلوك مضاربي؟ كم ملكيه الافراد في السوق السعودي؟ هي فقط تقريبا 3.5%. فواضح ان في سوق للافراد بس ما حد التفت لهم. فجينا نشوف طيب وش النماذج العالميه اللي ملتفته للافراد واستثمار الافراد. فلقينا موضوع فكره الروبو ادفايزري او المستشار الالي. الفكره بدات في امريكا من عام 2009، وفانجارد طبعا دخل لها، ودخلت اكبر مدراء الاصول دخلوا فيها. بدات في بريطانيا والمانيا. اسمه روبو ادفايس. روبو ادفايزري. اوكي، روبو ادفايزري مستشار آلي. بدأت في أمريكا وأوروبا 2010، كندا 2011 وإلى آخره، ولكن السعودية إلى قبل سنة ما في أي روبو ادفايزري. جينا نشوف لقينا من 2018 في رخص من هيئة السوق المالية لموضوع الروبو ادفايزري، بس ما في حد أطلق. فكان أول شهر عندنا إنه نحلل وش المشكلة، ليش في شركات 5 رخص روبو ادفايزري بس ما في حد انطلق. وش المشكلة؟ ليش ما انطلقوا ال5؟ كانت مشكلتين، مشكلة البنية التقنية أو البنية التحتية التقنية للشركات المالية هنا، أن أنت لازم تربط مع وسيط مالي، فما كان في أحد جاهز أنه يتحمل أنه ينفذ 1000 شخص، كل شخص ب1000 ريال في وقت واحد، ما في أحد جاهز. وإذا بتروح برا، بتروح لأمريكا مثلا، موضوع الشرعية في بحث طلعوه هيئة السوق المالية يقول لك أنه 80% من الناس في عالم الاستثمار أو في موضوع الاستثمار يهتم إذا كان الموضوع شرعي أو غير شرعي. هذا في السعودية. في السعودية. أوكي. فلما نروح برا خيارات الشرعية قليلة، وموضوع ما عليها سيولة حتى، فما يمديك تشتري فيها وكذا. فحاولنا أول شهر ونص أو أول شهرين نحاول نحل المشكلة هذه. فيوم تأكدنا أن خلاص والله لقينا لها حل وكل حاجة، فقدمنا على هيئة السوق المالية، حصلنا على رخصة تقريبا في أو تصريح لهيئة السوق المالية في أبريل الماضي، وقبل شهر الحمد لله أطلقنا. اليوم مبروك 50,000. الله يبارك فيك. ما شاء الله. عندنا 50,000 اليوم مستخدم سجل معنا، وعندنا 57 مليون، هذه كلها الحمد لله في شهر. طبعا هذا تجاوز توقعاتنا صراحة، لأنه وش تسوون؟ يعني أنا اليوم بشترك معكم، مش المفروض أسوي؟ جميل، هو تطبيق في 3 دقائق يمديك تسجل، تختار تجاوب بعض الأسئلة، لأن شخص عمره 70 سنة ما هو مثل شخص عمره 25 سنة في المحفظة وتوزيع المحفظة، هذا ما يقدر ياخذ مخاطر وهذا يقدر ياخذ مخاطر. فنعطيك المحفظة المناسبة لك، والله نقول لك 70% أسهم، ومثل ما ذكرنا صناديق مؤشرات متداولة، ومثلا وزع لك في العقار، وزع لك في الصكوك، وتستثمر بأبل باي. خيارات استثمار بسيطة، أبل باي، مدى، إذا تبي استقطاع شهري زي ما استقطع لك نتفليكس أو أمازون، تقدر فيزا وماستر كارد استقطع لك بكل شهر، وموضوع توسيط تكلفة شراء كل شهر استقطع لك واستثمر لك في صناديق المؤشرات المتداولة، سوق سعودي وأكبر 30 شركة في السوق السعودي، وسوق أمريكي أبل ومايكروسوفت وكلها طبعا شرعية، وأيضا ريتات واللي هو العقار والصكوك. فهذه الفكرة من أبيان والروبو ادفايزري. حد لدنا كم؟ 1000 ريال. 1000 ريال وتجيك محفظة متنوعة ب1000 ريال. ب1000 ريال. وبعدين الاستقطاع الشهري في حد أدنى؟ 50 ريال. 50 ريال حد أدنى. 50 ريال حد أدنى. فب50 ريال تقدر خلاص تستقطع شهريا 50 ريال، اللي هي يعني 600 ريال في السنة بالضبط. أقدر إني أستثمر. بالضبط. وش يفرق موضوع قبل، وش يفرق موضوع الأبل باي والفيزا؟ كيف صايرة مجدية معاكم؟ لأن الظاهر عليهم رسوم عالية. صحيح، لكن احنا جايين من مدرسة مختلفة. لو الشركة أنه في البداية باخذ العميل، وأهم شيء أكسب العميل وأنا أتحمل التكلفة هذه، وبعدين بترجع لي هذا، لأن هذه الشركات فهي مؤقتة، ممكن بعدين تشيلونها تلغونها. هذه نقطة، وما نشيلها أبدا، لأنه اليوم الشركات التقنية كيف تتقيم؟ مو بلازم، مو بشرط أنها والله تربح أو شيء من هالقبيل. شركة مثلا سناب شات 10 سنوات عشان تربح، تويتر نفس الفكرة 7 سنوات، فيسبوك. بس هذه شركة اجتماعية، أنتم مو شركة اجتماعية. أتكلم عن شركة تقنية بشكل عام، عادة تأخذ وقت عشان هذا. فالفكرة أنه هذه تعتبر تكلفة تسويقية للاستحواذ على العميل، فإحنا نتحملها بالنيابة عن العميل، موضوع أبل باي أو فيزا أو ماستر كارد. في حد أعلى؟ لا، ما في حد أعلى، تقدر تستثمر بأي مبلغ. وكم أكبر مبلغ جاكم؟ 3 مليون ريال. 3 مليون ريال من شخص واحد. من شخص واحد. واحد عنده 3 مليون، ليش ما يستثمرها بنفسه؟ هنا الفكرة أني أنا تخيل أنه زاد نسبة الأسهم، أنت محفظتك المفروض 70% أسهم، ارتفع سوق الأسهم والعقار نزل فصارت محفظتك 80% مثلا، لا، بشكل آلي أنا أرجع أستثمر لك، أرجع لك الأوزان، أبيع من الأسهم وأرجع لك هذه. فهذه ميزة مهمة. أيضا موضوع سهولة الدفع، أنه أنت ما تحتاج، لو اليوم بتسوي هذا التنويع تروح مع وسيط، تفتح، بتشوف، تنتظر وش اللي يفتح السوق الأمريكي أو السوق السعودي ولا تفر السوق، وقت السوق لازم تداول في وقت السوق، بعدين بتروح بتشوف عندك والله موضوع هل اشتري بسعر السوق ولا سعر محدد، وبعدين بتحتاج تشتري في كل أصل.
فبيستهلك منك وقت وجهد، بينما احنا لا والله احنا ناخذ هذا الموضوع في بس احول حسابي في ابيان وانتهت، وهذا كفيل بانه يوزعها. بالضبط. بحاول انفذ لك افضل الاسعار، بحاول. وش انواع المحافظ اللي موجوده؟ 3 محافظ. في محفظه النمو واللي فيها اغلبها اسهم، 70% اسهم ما بين السوق. محفظه النمو هذه اعلاهم مخاطر. كم عائدها؟ تقريبا 12% في السنه. 12% في السنه. طبعا في نقطه مهمه انه في سنه ممكن تجيب 25% وفي سنه ممكن اقل، ولكن متوسط 12%. كم المده الحد الادنى من المده اللي تقول لي على لازم تقعدها عشان تحقق هالمتوسط؟ يعني 5 سنوات، من 3 إلى 5 سنوات. من 3 إلى 5 سنوات. فمحفظة نمو 12%. وفي محفظة متوازنة. متوازنة هذه كم؟ تقريبا تجيب 8 إلى 9%. وفي محفظة متحفظة أغلبها صكوك حكومية. صكوك حكومة. كم تعطي هذه؟ تعطي 4-5%. 4-5%. لأن فيها جزء أسهم هو اللي يرفع العائد. هل أقدر أدخل وأحط محافظ فرعية لأولادي؟ يعني مثلا أنا أبغى من الحين أبدأ أحط لي شيء لكل واحد منهم عشان الجامعة ولا عشان الزواج ولا عشان المسكن. هل هذا الخيار متاح؟ جميل. هذا هن نشتغل عليه، وهو صراحة فاجأنا رغبة الناس العالية في هذا الخيار. صح. يمكن أكثر شيء فاجأني أنه 2 من الأشخاص قال أبغى محافظ لأحفادي. أوه ما شاء الله. فالجالسين نشتغل عليه إن شاء الله خلال شهر كذا يكون موجود. تقدر تفتح محفظة لأبنائك، أحفادك، محافظ فرعية لك أنت تبغى محفظة والله نمو، محفظة متوازنة عشان أقل مخاطر، تقدر تسويها طبعا. هذه ليست متاحة شهر. بعد شهر ما شاء الله. مين الشركاء في أبيان؟ الشركاء في أبيان طبعا أنا عبد الله الجريوي والرئيس التنفيذي، ومعي صالح العقيل وعمر المنيع وشركة منافع. أنا دائما أقول صراحة أنتم وتمرة حليتوا لي أزمة غير عادية، لأنه أكثر سؤال من يوم ما دخلت سناب شات يوصلني هو عندي مبلغ وين استثمره. وهذه التوصية فيها مسؤولية عالية جدا. ما ودك تظلم أحد، ما ودك تعطي أحد توصية لشيء ما تعرف حالته، ما تعرف احتياجه لهذا المبلغ من عدم احتياجه، قابليته المخاطر مع عدم قابلية المخاطر. فاليوم أنتم ريحتوني. أي أحد يسأل أقول له روح أبيان ولا روح تمرة، لأنه فعلا بسطتوا العملية، خدمتوا شريحة ما كانت مخدومة أبدا. أغلب الخدمات الاستثمارية هي مقدمة للأشخاص أصحاب الدخل المرتفع، فأصحاب الدخل المتوسط والمنخفض ما كان في أي يعني وصول لهم أو توفير هالمنافذ لهم، فتشكرون. أنا ودي أختم أبو عبد المجيد بسؤال، إنه وش يفرق إذا افترضنا اليوم سمعونا بعض الأصدقاء وبعضهم في عمر 18 ولا 19 ولا في بداية حياته، وش يفرق إني أبدأ وأنا عمري 20 ولا أبدأ وأنا عمري 30؟ هل 10 سنوات دي تفرق كثير؟ تفرق كثير مرة. موضوع العائد التراكمي يفرق كثير مرة، لأنك مثلا معك 100,000، بس عشان تسهيل المثال، معك 100,000 جابت 10% صارت 110. السنة اللي بعدها جابت 10%، ترى 10% من 110 وليس من 100. فجابت 11. فجابت 11 واللي بعده بيكون كذا. وهذه فكرة العائد التراكمي إنه يتضاعف. فال10 سنوات هذه تفرق كثير مرة. قد ما تقدر تبدأ تستثمر وأنت في عمر صغير أفضل. أتذكر شفت تغريدة واحد سوى حسبة واتضح بأنه في سن التقاعد إذا عندك ثروة ستكتشف أنه 70% من هذه الثروة هي الجزء اللي بني في أول 10 سنوات مهنية، يعني هي في العشرينيات عمرك. فاللي بدأ في 20 حتكون ثروته 3 أضعاف اللي بدأ ب30، على افتراض أنه نفس المبلغ المستثمر ونفس العائد. فهذه المرحلة العشرينيات مرحلة حاسمة جدا، خصوصا مع سالفة تأخر الزواج عندنا. تعطيك مساحة ادخار أعلى من غيرك، لأنه في الماضي كان مثلا واحد يتزوج بدري بعد الجامعة 22-23 فالمصاريف تصير مرتفعة. اليوم مع تأخر الزواج على أقل تقدير موضوع التوفير والادخار للموظفين عندهم فرص أعلى من غيرهم، خصوصا قبل مرحلة الزواج. منطقي جدا. بالضبط مثل ما ذكرت. الله يعطيك العافية أبو عبد المجيد. الله يعافيك. شرفتنا ونورتنا. الله يسلمك. شكرا والله على الاستضافة. شكرا لك. شكرا لكم. شكرا لعبد الملك آل سعيد في إعداد هالحلقة، ياسر الغانم وإبراهيم العنزان خلف الكاميرات، في تسجيل الصوت عبد العزيز المزي، وفي التحرير أنس الخليل، وفي الهندسة الصوتية محمد الحسن، وفي إدارة الإنتاج فهد القصير وصالح باسلامة. هذا بودكاست سقراط، أحد منتجات شركة 8 للنشر والتوزيع.